السلام عليكم خوتي، ان شاء الله راكم bien. الناس اللي مش راهي مشتركة في القناة تشترك في القناه، دير j'aime، هادي j'aime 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 و partager باش كاع الناس تستفاد. المهم خوتي، اليوم directement بلا ما غادي نطول عليكم، غادي نهضروا على التكوين المهني هنا في ال Pays basque en général والبيلباو خاصة. هنايا سواء عندك الاوراق ولا ما عندكش الاوراق، عندك الحق باش تسجل في مكتب التشغيل ولا bureau main d'œuvre كما يقولوا له، واللي معروف هنايا في اقليم الباسك ب Lanbide. Lanbide هذه هي شغل bureau main d'œuvre كما نعيطوا له حنا في البلاد، ولا مكتب التشغيل تاع اقليم الباسك. كاينه حاجة مهمة تاني غادي نصححها، على حسب ما شفت وعلى حسب التعليقات، بزاف ناس حاسبين باللي بيلباو هي عاصمة اقليم الباسك، وهي لا، فيتوريا هي عاصمة الاقليم الباسك. هنايا هي عاصمة الباسك، هما اللي يديروا فيها اجتماعات كاع، يتلايموا فيها المسؤولين والسياسيين تاع اقليم الباسك، ويديروا فيها الاجتماعات ويتفاهموا تما على جميع القوانين وعلى جميع المشاريع تاع اقليم الباسك في فيتوريا واللي هي عاصمة الباسك. ولهذا عاصمة الباسك هي فيتوريا ماشي بيلباو. شحال من واحد غلط، غير هذه بغيت نصححها لخاوتي. هذه وحده. اي واحد دخل البيلباو، اي واحد دخل البيلباو جديد، سواء جاي من البلاد ولا سواء كان في مدينة واحدة اخرى، في مدريد ولا برشلونة ولا سيفيا ولا اي واحد حط كراعو هنا في بيلباو، ضروري ضروري يدخل للجمعية يماركي معاهم. علاش؟ كي تدخل للجمعية هما اللي يدوك من الاحسن، وهما اللي يدفعوك Lanbide، هما اللي يقولوا لك روح Lanbide. هذه وحده. مكتب التشغيل هذا Lanbide تسجل فيه مرة في 3 شهور، دير لها ال rénovation، التجديد في 3 شهور، تروح عندهم مرة ودير لها ال rénovation. لو كان ما تسجلش في هذا مكتب التشغيل ولا Lanbide، الحاجة الاولى يضيع لك الوقت، والحاجة الزوجة ما تخلصش المساعده، والحاجة الثالثة اي خدمة ولا اي تكوين اي حرفه ما تقدرش ديرها بلا Lanbide. هادو Lanbide هادو مكتب تشغيل ولا بما يعرف في البلاد عندنا bureau main d'œuvre، يخرجوا عندهم les formations، الحرفة تخرج عندهم. كي انت تروح تشوف ولا تروح تسجل عندهم، يعطوك واحد الكود، قادر غير بالتليفون تدخل انت في دارك ولا في اي بلاصة، تدخل في التليفون بهذاك الكود هذاك تشوف les formations اللي خرجوا، سواء بناي سواء peintre، سواء على حسب ال formation اللي تبغيها نتايا واللي راك باغيها نتايا. فهمتني كيفاش؟ بهذاك الكود هذاك، هذاك الكود خاص بك نتايا، تدخل به في الدار في الانترنت، الصفحة تاع Lanbide تاع مكتب التشغيل، دير هذاك الكود تاعك وتدخل تحوس على ال formation، وينهم les formations اللي خرجوا، وال formation اللي فيها ال pratique واللي ما فيهاش ال pratique. راكم فاهميني خاوتي؟ المهم بلا Lanbide ما دير والو. ومن الاحسن كي تكون في اي جمعية، الجمعية هما اللي يضمنوك، هما اللي يضمنوك باش يدبروا لك حرفه. كي تكون في الجمعية تروح انت Lanbide وما تكونش مع الجمعية، يكون عندك حظ قليل باش دير حرفه باش تماركي في هذيك ال formation هذيك. فهمتني كيفاش؟ غادي نشرح لك اكثر. انا واحد من الناس كنت ماركي في Lanbide في مكتب التشغيل، وكنت ماركي تاني في الجمعية، ولكن malgré تخرج لك حرفه، تخرج حرفه وما تكونش ماركي في الجمعية، انت ما على بالكش، ما يعلموكش كيما يقولوا، ما يقولولكش. فهمتني كيفاش؟ ولكن لو كان تكون مسجل في الجمعيه، الجمعية يعيطوا لك، يقول لك باللي راهي خرجت حرفه، راك فاهمني، تاع pâtisserie ولا تاع بناي ولا تاع peintre ولا تاع soudeur، راهي عجباتك تسجل فيها، انت تقول لهم لا ولا تقول لهم واه. انا صرات لي كيما هكا، خرجت راني عاقل تاع بناي، تاع البني، maçon كلش، وخرجت تاع pâtisserie اللي راني فيها دايرها دروك انا، حلواني يعيطوا لها بالعربيه. قلت لهم انا نختار pâtisserie وما كانت عندي حتى فكرة عليها. اخترت pâtisserie والحمد لله يا ربي راني معاهم الى يومنا هذا. وهذه ال pâtisserie هذه formation تاعها شهرين، شهرين الله اعلم، وفيها ال pratique. وانتم كي تحوسوا، كي تروحوا تهضروا مع الجمعيه، قول لهم انا خصني formation اللي فيها ال pratique، اللي فيها باش تروح تتعلم. وإذا ما كانش عندك الاوراق، هما الجمعية هما اللي يهضروا مع ال jefe، مع ال patron، يقول له هذا ما عندهش الاوراق، حنا نضمنوه، عطية contrat تاع خدمة واللي بها غادي يرفد الاوراق. والخدمة هما اللي يحلوا لك ال alta، كيما نقولوا حنايا، يديروا لك l'assurance ويضمنوك. كي يديروا لك l'assurance، يعطوك ال contrat تاع الخدمه، ce qui fait غادي ترفد الاوراق تاعك. راكم فاهمين دروك؟ ولهذا ناكد عليكم، الا ماركيت في l'ANBD، مكتب التشغيل، ضروري تكون داخل مع الجمعية باش يكون عندك حظوظ كبيره، باش يكون عندك حظ باش تدي الحرفه. وكما قلت لكم في الاول، سمحوا لي، وكما قلت لكم في الاول، سمحوا لي، وكما قلت لكم خاوتي في الاول، عندك الاوراق ما عندكش الاوراق، عندك هنايا نفس الحقوق اللي تطبق على واحد عندها الاوراق. وكي نهضر لكم على التكوين المهني، نهضر لكم على التكوين المهني بمعنى الكلمه. تخرج معلم وتشوف واحد الماشينات تاع ال menuiserie. انا درت تاع النجاره، درت تاع ال pâtisserie، درت تاع الطياب، درت كلش والحمد لله نجح لي تاع ال pâtisserie. تاع الطياب ما كاش فيه ال pratique، وتاع ال menuiserie تاني ما كاش فيه ال pratique، ولكن تتعلم الماشينات كي دايرين جدد، والله لا هاك دايرين يديروا، ويعلمك بمعنى الكلمه، الواحد يحط راسه برك. وهنايا كاين هنا في ال Pays Basque، كان نهضر لكم على ال Pays Basque وخاصة بيلباو، فيها التكوين المهني اللي ما فيهاش في كاع اسبانيا. وبالك الا ما كذبنيش، ما على باليش انا، الظن تاعي ولا اللي ما كاش في كاع اوروبا، بدون اوراق دير formation. تبغي دير بالكواغط، تبغي دير قلت لك بالكواغط، عندك الاوراق ما عندكش الاوراق، ولا كيما نقولوا حنايا تبغي دير تاع باطل ولا تاع الدراهم، عندك الاوراق ما عندكش، c'est la même chose، كيف كيف. راك فاهمني خويا؟ المهم الواحد يحط راسه برك. كاين التكوين المهني هنايا، خاصك الواحد، نصيحة نعطيها لكم في سبيل الله، كل يوم يدخل مع الصباح يشوف بهذاك الكود هذاك، يدخل يشوف خرجوا les formations ولا ما خرجوا في les formations. غير تلقى خرجت لك formation ولا تكوين تاع كاش حرفه ولا، روح للجمعيه، هما يتصلوا ب l'ANBD. روح للجمعية قول لهم انا راني باغي هذيك الحرفه، وهما اللي يتصلوا مع l'ANBD، هما يتصلوا مع l'ANBD وهذا مكتب التشغيل هذا، ويقولوا لهم، هما يسجلوك، هما يدبروا راسهم وصاي. على قلت لكم ما تسجلش في l'ANBD حتى تكون داخل مع كاش جمعية. المهم خاوتي ما نطولش على خاوتي، هذا ما كان في حلقة اليوم. اشترك ودي انا عييت هذه مشترك و partager ودير لنا j'aime. كاين بزاف ناس اللي يفوت على الفيديو يستفاد ويفوت طايفي ما يدير لنا j'aime ما والو. المهم تحياتي، نعاونوا في سبيل الله. السلام عليكم، والحمد لله اللي راكم بخير، ونبغيكم نموت عليكم.